متابعيني في سناب شات والتيك توك واليوتيوب والانستغرام والتليجرام والواتساب، هنا الصنفرة لابد من الحديد من الصنفرة بالخشنة. هذه حقة المواعين، هذه تعرف حقة المواعين والصحون، هذه المجلة صنفرها من تحت من فوق من جميع الجهات. بعدين تبدأ بالصنفرة الورقية. الصنفرة الورقية تستخدم 150 ولا 180؟ 180 كذا ممتاز. لابد الاستخدام هذه الصنفرة الحقيقية وليس الورقية. وبالنسبة للورقة لابد تطويها 4 خطوات. قماش في قماش وقماش وتقصها من النص وتطبقها 4 طبقات. ممتاز.